بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بكم. اليوم سوف أوريكم نوع من المفكسات اليدوي، صناعة يدوية، صناعة منزلية أيضا. بسم الله. دي ساعة 300 بيضة. ده الرف الأولاني، ده الرف التاني، ده ترمومتر درجة الحرارة 38. ده برضه الرف التاني، بس هنا في بيض بط فوق البيض ده دجاج. دي 3 أرفف، ساعة 300 بيضة. تمام. إذا فتحنا الجنب التاني كده نجد مروحة لتوزيع الحرارة. دي لمبة ولمبة ولمبة ولمبة. دي مية للرطوبة، لأن أهم حاجة في عملية حضانة الدجاج وحضانة البيض الرطوبة. نسبة الرطوبة لازم تكون حوالي 60%، 65%. ودي طبعا اللمبة، دي درجة الحرارة. طبعا هنا توزع الحرارة عشان توزع الجنب التاني عشان بعيد عن البيت. هنا طبعا المروحة دي ما بتشتغلش على الكهرباء مباشرة، اللي هو 220 فولت. في كهرباء برضو، في مراوح برضو بتشتغل على 220 فولت، بس انا جايب دي لتحكم لان انا محتاج هواء بسيط لتوزيع بس الحرارة، رغم ان انا احتاج وانا ممكن ازودها كده تزيد مع درجة الحرارة برفع سرعتها. لو جيت بصيت معايا هنا، عندي هنا ترموستات لضبط الحرارة. عندي هنا جهاز لضبط المروحة عشان دي اللي بتحول 220 ل 12 فولت. وعندي هنا الزرار اللي بيفصل بيفصل المروحة. تمام. دي حضانة بيض بوكس مساحة حوالي 300 بيض. طبعا التقليب كله يدوي، حاجات بسيطة مفيهاش أي مشكلة كده، يدوي كده. والتقليب أهم حاجة أهم حاجة في عملية الفقاسة التقليب. التقليب ده هو اللي بيخلي الكتكوت ياخد حجمه الطبيعي جوه داخل البيض. التقليب بالشكل ده، المهم ان البيضة تتحرك من مكانها لمكان آخر، أو في نفس المكان برضو مفيش مشكلة، بس علشان بس حتى درجة الحرارة بتاعتها برضو تبقى توزع فيها، لأن عدم تقليب البيض بيخلي الكتكوت يلزق في جنب البيضة، يطلع صغير جدا، بخلاف لما تيجي تقلبه كويس، تقلبه كل ساعتين ولا حاجة، كل 3 ساعات، 5-6 مرات في اليوم يعني، برضو ده بس أقل حاجة 5 مرات، عشان بس يطلع عليه بيض مرتاح داخل البيض. وهي دي بالشكل كده بتاعتنا، وشكرا.